السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة مطبخ وأناقة مع وصفة جديدة وفيديو جديد. اليوم ان شاء الله جبت لكم كفتة ديال السردين مقلية اللي كتجي لذيذة بزاف وصراحة ما تشبعوش منها، ورافقتها مع بطاطس اللي كطيب في الفران. يلا ندوزو المقادير وطريقة التحضير، بقاو معايا باش تشوفوا المراحل. بسم الله، نبداو على بركة الله. اول حاجة غنحتاجو ليها، عندي هنايا نص كيلو ديال السردين اللي نكون منقيه مزيان، محيدالو الشوك ومحيدالو كاع داك الشوائب اللي تيكونوا فيه. وانا صراحه هاد السردين ما عنديش طري، كان عندي في الكونجيلاتور. دابا غادي نشدو، غادي نديرو في الطحانه، ولا لقيتو مازالين هادو اللي تيكونوا لتحت ديال السردين نحيدوهم. دابا غناخدو غادي نطحنوه، غادي نردوه كفته. كتجي هكا. دابا غادي نستمر وغادي نطحن كاع السردين ديالنا كامل. ها هي الكفته بعد ما طحنتها كامله كتكون على هذا الشكل. دابا ندوزو للتوابل اللي غادي نضيفو لها. غنحتاجو التوابل اللي غنديرو للسردين. عندي ربطه ديال المعدنوس والقزبور، بصله كبيره، عندي هنايا معلقه صغيره ديال التحميره، معلقه صغيره ديال الكمون، معلقه صغيره ديال الهريسه، معلقه صغيره ديال زريعه القزبور، ومعلقه صغيره مع مرش ديال الملحه على حسب الذوق. وعندي هنايا الثومه غبره والابزار، وعندي هنايا 2 معالق كبار ديال لا شابلور اللي نقدروا نشدو غير الخبز عادي ونحمروه في الفران ونطحنوه، و2 بيضات. دابا غندوزو غنحكو البصله ديالنا. ها هي البصله بعد ما حكيتها في الحكاكه رقيقه، غادي نضيف لها الكفته ديال السردين. نضيف لها التحميره، كمون، زريعه القزبور. صراحه زريعه القزبور هو اللي تيعطي واحد المذاق زوين مختلف بزاف. ومعلقه صغيره ديال السودانيه ديال الهريسه، اللي بغى يضيف حتى السودانيه يضيفها، اللي كتعجبو الحروريه بزاف. ومعلقه صغيره عامره ديال الثومه غبره، وواحد من نص معلقه ديال الابزار، والملح على حسب الذوق. هنايا عندي واحد الربطه صغيره ديال القزبور ومعدنوس، خلطتهم بجوج وغادي نحاول انني نقطعهم. وغادي نضيف 2 بيضات. وغنضيف تقريبا واحد 3 المعالق كبار ديال لا شابلور. صافي. دابا غادي نبقى نمزج المكونات كاملين حتى ينسجموا مع بعضياتهم.
بعد ما خلطت المكونات ديالنا مزيان كيجي على هذا القوام هكا. دابا غادي ندوزو باش نشكلو الكفته ديالنا. هاد الاثناء نبقى نشكل الكفته ديالنا على شكل كويرات، وغادي نبقى نبسطهم هكا شويه بيديا، كنبقى نهز بالمعلقه باش يجيني نفس الحجم، ما يجيونيش شي كبير شي صغير. صافي غادي نكور الكفته ديالنا كامله وغادي نحطها في واحد الطبسيل، وغادي ندوزو دابا باش نصاوبو البطاطا اللي غادي طيب، اللي غنرافق بها الكفته ديالنا اللي غادي نطيبوها في الفران. خديت هنايا 5 ديال البطاطات كبارين تقريبا كيلو. نقيتهم دابا تنقطعهم هكا بالعرض، كنقطعهم يكونوا حجم شويه كبارين، ما نقطعهمش على شكل اننا غنديروا بطاطا مقليه، لا نقطعهم شويه يكونوا الحجم ديالهم غليظ. صافي غنقطع بطاطا ديالنا كامله. صافي هنا خديت بطاطا حطيتها في واحد الكاسرونه، درت لها الماء الكافي اللي غادي يسلقها لينا، ضفت لها الملحه، ضفت لها واحد معلقه كبيره ديال الخل. دابا غادي نخليها حتى تهز لينا الغليه. ها هي بعد ما هزات لينا الغليه ما كنخليوهاش تغلى بزاف، غنحسب لها نخليها واحد تقريبا واحد 2 دقائق ونحيدها، ما نخليوهاش طيب بزاف، بحال كنديروا لها نص طيبه. وصافي دابا غادي ندوز غادي نصفيها. البطاطا بعد ما سقطرات لينا مزيان كنحاولوا اننا نصفيوها ما يبقاش فيها الماء. غندوزو للتوابل. عندي هنايا معلقه صغيره ديال الثومه غبره، عندي معلقه صغيره ديال الكمون، معلقه صغيره ديال السودانيه، كنحاول اننا ما نضيفهاش كامله حيت ما بغيتهاش تكون حاره بزاف، معلقه صغيره ديال التحميره، عندي معلقه كبيره ديال الاعشاب المنسمه، معلقه صغيره ديال المطارد، والملح على حسب الذوق. ما نضيفوش الملحه بزاف حيت البطاطا ديالنا ديجا سالقينها في الملحه. كناخذ واحد الصفيحه ديال الفرن، كنكون دايره لها واحد ورق ديال الزبده، كنحط بطاطا نضيف لها التوابل، ثومه غبره، كمون، تحميره، ملح كيبقى على حسب الذوق، حتى السودانيه كنضيفو غير شويه الكميه على حسب كل واحد وكيف تيبغيها. اللي تيبغي حاره بزاف يقدر يضيف كتر. موطارد، والاعشاب المنسمه. اللي بغى يضيف حتى الزعتر، اللي ما عندوش هاد الاعشاب هادو يضيف الزعتر، ازير. وهنايا غنضيف 2 معالق كبارين ديال زيت الزيتون. صافي نخلطوا البطاطا ديالنا باش تلبس لينا مزيان بهاد التوابل. كنخلطوها مزيان. صافي من بعد غادي ندخلوها الفرن على درجه الحراره متوسطه. بان لينا بدات تحمر لها الوجه ديالها، صافي ونحيدوها. هي وجدات دغيا كتوجد. الوقيته اللي كتكون بطاطا كطيب لينا، دابا ندوزو نصاوبو الكفته ديال السردين. غادي ناخذ واحد البيضه نكونوا خفقناها واحد شويه. عندي هنا واحد شويه ديال الفورس وشويه ديال لا شابلور. اول حاجه غنبدا بها غندوز الكفته ديالنا في الفورس هو الاول، وغادي نحطها في واحد الطبيسيل، يعني حتى ندوزو على الكفته ديالنا كلها في الفورس، عاد ندوزو نديروها في البيض وفي لا شابلور باش نقسموا علينا العمليه ونسهلوها.
وما بقاوش كل مره نبقاو نغسلوا يدينا باش عاد نبقاو نغسلوها في البيض ولا في لا شابور. بعد ما سالينا الكفته ديالنا كلها بالطحين، دابا غادي نبقاو نغطسوها في البيض اللي خفقناه وندوزوها في لا شابلور مزيان حتى نلبسوها مزيان لا شابلور ونوضعوها في الطبسيل صافي حتى ندوزو على الكفته كلها على هكا على هاد الطريقه. الكفته بعد ما ساليتها كامله دابا غادي ندوزو غناخدو واحد المقله غنكون دايره فيها حمام زيت تكون تسخنات شويه وغادي نوضعو الكويرات باش نقليوهم. ها هما بعد ما طابوا ليا خداو واحد اللون ذهبي، غادي نحيدهم دابا من الزيت باش يسقطروا ليا. وكنصحكم واحد النصيحه هي انكم منين تبغيو طيبوهم في الوقيته اللي غادي تكونوا بغيتو تاكلوا، يعني باش تاكلوهم هما سخان، يعني تاكلوهم هما سخان تيكون فيهم واحد المذاق اللي هو مغاير باش انهم يكونوا هما باردين. ننصحكم انكم تجربوا. هي بطاطا هي وجدات لينا مازال سخونه، يلا خرجتها من الفران. اللي بغى يضيف لها واحد الاضافه انا يرشها بالفرماج من الفوق ويعاود يدخلها الفران، هي على ما يذوب لها الفرماج ويعاود يخرجها. صراحه انا نكتفي بها غير هكا، غنقدمها غير هكا كتجي بنينه. ها هما بعد ما طابوا لينا قدمتهم على هذا الشكل، رافقت مع بطاطا درت لها لاصوص حاره. وكنتمنى هاد الاطباق ينالوا الاعجاب ديالكم وتجربوهم صراحه لانهم كيجيو لذاذين بزاف. نتمنى انكم تشاركوهم مع الاصدقاء والاقارب، وما تنساوش دعمونا بلايك وتشاركوا معنا في القناه باش يوصلكم كل جديد. وشكرا على المتابعه، الى وصفه قادمه ان شاء الله.